الحمد لله الذي أنار الوجود بتلعته بالقاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن حشيم بن أنصار المطهرات، وأشهد أن لا إله إلا الله استباه مولاه من الشر السلالات وآلة البيوتات، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله عم الكون نوره ونشر ضياءه وزينت بميلاده الأرض والسماوات. اللهم صل على محمد سيدنا محمد أكرم المولود وأشهد المخلوق عند الملك المعبود، ونعمة الله على كل موجود وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الموعود. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المسلمون، إذا اتخذنا ليلة القدر عيدا حيث نزل فيها القرآن هدى وتبيانا لكل شيء، وإذا اتخذنا يوم عرفة عيدا حيث يجمع الحجاج تمجيدا لإتمام الرسالة المحمدية وتحميلا لأشهر مبادئ التضحية الإنسانية، فإن العيد الأعياد الفرحة الكبرى للمسلمين والنعمة العظمى عند المؤمنين هي ميلاد محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، الذي أرسله الله رحمة للعالمين وكافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إن الله جعل الإنسان صنفين، صنفا شكورا وصنفا كفورا، كما قال تعالى ذكره: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. ثم الشاكر من شكر نعم الله، والكفور من لم يشكر نعمه. وأنعم الله علينا من النعم خير محصورة ومعبودة، كما قال تعالى ذكره: وإن تعودوا نعمة الله لا تحصوها. لكن الله أنعم على العالمين أفضل نعم الله لا مثيل لها ولا نظيرها لها. أفضل الخلق رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وألزم على المؤمنين ذكره سرا وجهرا، حتى في العبادة المخصوصة بالصلوات وفي الباقي العبادات، وأمر المؤمنين بذكره وجوبا وسنة واحتبابا واستحبابا، كما قال تعالى ذكره: فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. بل لا يفلح أحد إلا من يذكره مع ذكر الله. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يعافي نعمه ويكافئ مزيدا، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها المؤمنون اسمعوا وأطيعوا، إن الله أمركم بأمر بدأ بنفسه وسن بملائكته المسبحة لقدسه، وسلس بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بتحقيق خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأول النافذ بالحق والصواب سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى كامل الحياء العقاب سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي السيدين أبي محمد بن الحسن أبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى أميه الشريفين المكرمين المنزهين من الدناس والأركاب سيدنا حمزة وسيدنا عباس رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وعلى جميع الصحابة والتابعين، وعلى أزواجه الطاهرات. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، فالسلطان ذل الله بالله، من نهانا سلطان الله بالأرض أهانه الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانجد وعدك وكان حقا علينا نصر المؤمنين. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل أهل بيتك سفينة نوح، قد ركبها أنا وأنت غلبانا غرق، وأصحابك النجوم، بأيهم اهتديتم. الله الله بأصحابي لا تتخذوا غرضا من بعدي، فمن
أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة بالسر والعلان وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها عليها بالنواجذ ولا يقول قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وجل وهم وأتم وأكبر